كيفاش عطاتك خاطرك تقول هاد الهضره هادي وفي وجهي كتقولها ليا؟ ما حشمتيش؟ شاش متفهمينيش غلط؟ مابقيتش حكمي على الواحد من البداية. وهاد الشيء اللي كتقول شنو هو؟ دابا كتسمى كتفلع على خشي. اللي بغيت نقولها حليمة هو انا بصراحة انا كنبغيك انتي وباغي نتزوج بك انتي. كيفاش؟ ما كتسمع ملي نقول احلامي صافي غاتبدا بيا الدور لهموم تاني ويا مايا. شات الهضره كتقول واش انت حماقيتي؟ احبق ما والو، كنهضر معاك وكنقول داكشي اللي في قلبي. انا كنبغيك انتيا وباغي نتزوج بك ومستعد نتقاتل ونتحارب على قبلك. هذيك راه اختي، هذيك اللي كنتي خاطبها راه اختي، واش بغيتينا نغدر بيها؟ كيفاش انتي كتقولي لها هكا وهي ما كتحملكش؟ واخا ما كتحملنيش، انا عائلتي هي الاولى، امي واختي، واخا انا عارفهم ما كيبغونيش وعمرهم ما كيعاملوني مزيان، من نهار عقلت على راسي، ولكن انا ما غاديش نغدر اختي. حليمه، انا كنتسنى منك حاجه واحده، قولي غير اه، قولي غير اه، واي حاجه بغيتيها في الدنيا نحضرها لك. لا لا، انا ماشي غدار باش غادي نغدر باختي، حيت اختي كتبغيك انت وباغاك انت، وما يمكنش لي انا نفرق بيناتكم، وانت غتزوج باختي. حليمه، ما تكونيش غالطه. انا لا شفت اختك كيفاش كتعامل معاك، شفت داركم كاملين كيفاش كيتعاملوا معاك. حليمه، انا كنبغيك بصح. انا ما كنبغيكش، وهاد الخدمه ديالك ما عندي ما ندير بها، ما بقيتش باغا نخدم. اخر مره غتبقى تعيط ليا، سير قلب لك على شي وحده تخدم معاك، حيت انا ما بقيتش باغا نشوفك معاك. طلق مني، طلق مني، هذيك راه اختي ما تنساش، راه اختي. طلق مني. ديما دير لينا تحط طاجين او تخلي الخبز متشليه، تديرها بالعالي فيها السم. عيني على ديك الضربه من التحت، انا اللي عايقه بها. يا سحت لي سخون، يا سحت لي. وفي كنتي يلا حيد الخبز من الفران ديك الشيء. وتي هذا خبز، هذا خبز، هذا راك بحال بحال هكا، ما حشمتيش طيعي النعمه ما تمرقيش. راه انت امي كنتي مجهده الفران، والمسخوطه شكون بغى يقبل عليك؟ والصقعه كون ما امك انا قابله عليك، شكون بغى يقبل عليك؟ يا الصقعه، يا فرقت المجامع، يا فرقت العائلات. حرام عليك امي، علاش ديما عزز عليك الجرحين؟ شنو فيك؟ ياك خويتي ولا حرام عليا؟ ما حرامش عليك انت يا خويتي اللي عذبتيني وحرمتيني من فاميلتي وحرمتيني من راجلي. اللي شافك يهرب منك وبقى شي لاصقه فيا كي الكراده. نوضي اختي بعدي مني، عطيني تيساع. نوضي بعدي مني، لا شاكك شي غندير لك في الخبز. تغداي توحلي عليا وجاه المحاكه. كولي امي انت، كولي خويتي كولي. عبرتي عليها امي وكا عودي ديري ليها، هداتك في كرشه ولا تتحقرك ومابقاش تحتارها. شي نهار غنصبح ميته عاد فقستها. لا لا حيا، شي نهار غنصبح هز عويناتي الفوق ومغيبه. عيت من هادشي انا بزاف عليا، انت غنبقى تحمل هاد المعامله هادي. واخا تكون لاقياني بالزنقه ما تعاملش معايا بهاد الطريقه. الناس غير كيربيهم وكيحنوا فيهم، وانا اللي بنتها من دم ملحم ما عقلتش عليا وما عناتش فيا. اش باغي تنشعب؟ انت اللي ناقصني في الساعة. بغيت غير اللي يحس بيا واللي يفهمني، ما بغيت والو، بغيت ام اللي نحط عليها الراس. ايوا الا مشيتي الله يسهل عليك والله يفرحك في حياتك. وزيدون انا ماشي لصقه ديال ايه اللي غادي نلصق فيك، سمعتيني ولا لا؟ بالليله وضحاها صافي بغيتي تقلب عليا، ولكن انا عارفه شكون من هادشي كامل، وانا ندمت اللي نهار تلاقيت معاك نتايا. يلا قطع دابا، ما عمرك تصوني في هاد النمره هاد، ما عمرك تهضر معايا. انتي قولي اش واقع؟ حمار الاخر. اويلي انتي مالك اش واقع عليك الصقعه؟ نعيم مالك مويتي؟ قولي لي مالك. شو هادي بنتك؟ قربي ليا قولي لي مالك. شو هادي بنتك؟ مالها؟ اش دايره الصقعة؟ غزت لي على حياتي امي، غزت لي على حياتي. خويا بالخلا، اش دارت؟ اش دارت؟ شي ما تسالي تدوي مع الدري كيوك. عبدو مبقاش بغا يكمل معايا حياته، قال لي سير الله يسهل لك، مبقى بغا يخطب، مبقى بغا حتى حاجة. وين الحي؟ كيف ما تسمعي امي؟ ويني على الصقعة؟ ياك ما عمرت شعلك. وشكون من غير امي؟ هي اللي حرشاته. هاي ضيعت لي الراجل اللي تنبغيه، المسمومه الاخرى. تنقولها لك، تنقول لك تضرب غير من التحت. هالكلام اللي خفنا منه طحنا فيه، وخليني درك نتولاها.
لا مشى هو يجيو 10 من كانو بنزرق لاخر. فينا مامي فينا هاد 10؟ شي فهاد الوقت هذا الا لقيتي شي واحد شدي بيدك بسنانك قلال ورجال اللي ولدو ولد غيره مالو عاوه اللي كاين راجل ولا ينعسكتي عاسكتي الا كانت سبابك ديك السقعه في هاد التفركيته ديال هاد الجواج حق مولانا لالا نديرو ليها من ما نعاودو لك هي السبب مامي وزيدو غنوضيو غنوراو غنقاده. قعدي انتي قعدي انتي انا اللي نعرف ليها هذيك منحوسه منحوسه وصقعه وصاد الله انا ما وانا اللي نعرف ليها او ما ديري في خاطرك حتى حاجه درك يجيو عاحوا اللي عفوا امكم ادعاء عينك من الهيبه لك ها عيني ها فمي انا غادا نمشي لها انا غنمشي نتفاهم معها وريها وغوتي عليها امي الله يا ربي الله على زار عندي ما شنو واقع؟ ها؟ مالك؟ اللي واقع بنيتي وبغيتك تسمعيه وديريه طانقة في ودنك ضربت عليك تمارة وكبرتك وربيتك بلا منع الله ودابا بنيتي وصل الوقت باش تخرجي تعطيني اتساع بارك أميتي عيشتيني في العذاب قد ما بغيتي ياك أمي سمعي ما تقاطعينيش ملي نكون ندوي ما تقاطعينيش غتهزي حوايجك وغتمشي تكري مع البنات ولا كري بوحدك راك خدامه وكتدخلي فلوس انا بنيتي ما بقى عندك عيشه معايا هذا لا وايدي فوق راسي ماشي حرام عليك بغات تسمحي في كبدتك ياك أمي انا عمرني ما تخيلت شي نهار بلا بك نتيا انا شنو درت لك شنو ذنبي واش انا اللي اختارت نكون بحال معاك واش انا ما كرهتش ان يكون عندي وجه بحال كاع البنات واش انت ما عرفتيش المعاناه اللي كنعيشها كل نهار في الزنقه حسي بيا شويه وانا شكون اللي يحس بيا وبنتي شكون اللي يحس بيها العريس اللي جا شافك ومن الباب زاد ما عمرو لما تلي يرجع حتى من الفاتحه ما قراهاش ودابا كيقول لها ما تليتش بغيتك اخوتي انتي سبابنا في تشتات العائله انتي سبابنا في زواجي نهار الاول كنت عايشه بخير هرب عليا الراجل وهربوا عليا التريكه انتي بسبابك انتي غدا والدنيا كنقول دابا تزيانه غدا وكتخسر ما عرفتش انا ذنبي انا بغيت غير حاتي مسعي مني حاتي انا كل نهار الاول بغيت نسمح فيك راني سمحت فيك في القماط ولا اني لا خفت من سيدي ربي ومن اللي دابا وليتي كتافك كبر من كتافي خرجي يا لاله كليلك مع البنات وخرجي ديري مستقبلك وبسعي مني وديري ما عندك شمي ما سميتهاش شعيبيه فوتيني عليك ما عندك ما ديري بيا لا انا لا اختك انا علمتك هزي حوايجك وبعدي مني وهاد الكبده اللي عندي غنشدها ونعفس عليها في الارض الله سبحانه وتعالى كي ضيعت شي واحد في حقه حسبي الله ونعم الوكيل ولا منك يا ليام قولي ليا صهري قليل ولا انت عليا خبيتي كل ما نشد الحيل انا ونوقف على رجليا جيني ضربه. السلام عليكم. السلام اخويا. شي صدقه وليدي على الله. هاك اخويا. الله يجازيك بخير. الله يلحق قالك الوالدين. امين يا رب. سير انا بغيتك عمرك تخيب. امين يا رب. السلام عليكم. نيت. كنت ليا مالي ما كليتش. شي صدقه بغيتك عمرك تخيب. انا بغيتك نهار الخيب تكوني غايبه. انا بغيتك عمرك تخيبي في هذا النهار ديال اليوم. امين يا ربي. خذ اخويا. الحاجه واش ما غاديش عليا الغوله هذه عند امك؟ بشويه غنفيقها بشويه لعسه صوفيا لورين. غوله والده غوله تفو الله يخليها سلعه نرجع ما نلقاهاش هنا. ولكن فين غندير اه بنتي راه كيبتي. صدقي. ومالي انا اش درت لك هذاك الشيء ديال الله اش بغيتيني ندير لك عليها؟ ولد هي غوله اش غديري؟ انا اللي غنعطيكم اتساع. عادي سبح الله. عندك غير بشويه هاك اسي الله يسهل عليك الله يعاون عمي شو سميتك سميتي حليمه شو سميت امك
ميس مشا الشعيبية. علاش عمي؟ وين وين وين؟ لا يحاول كبيرش لا يرضي لك الراجل هذا مال قبلني بابا في الأول بهذه الحالة هذه ومتخلص على الأم ديالي كراني قاع ما وصلت لهذا الشيء كامل. هو الجزاء ديالك يا سي محمد، كل ما خليتيهاش كل بقيتي مع بناتك تجازيت بعشرين عام ديال الحبس. بنتي المشعبة ظلامة كتسمعش بناتها كتهز بسنانها. بنتي هنتبعها تبعها وراها في الدار طلب السماح. أنا غلطت الشراب والصغر أنا غلطت وغنخلص دابا غنودي نتبع بنتي نتبع بنتي بنتي. الله ما طويت لي أنا حوايجها ما طويهمش ودصرتها. ويلي يا ويلي يا ويلي يا مي هالطيبة ما كاين لي ما طويش هاد الحوايج. فرحانة مي صافي بلا ما تنكتها عليا خليني بعدا ماك واحد الفرحة فرحانة ما نعاودشك عليها. أول مرة في حياتي من نهار بديت وخلقت لها الدنيا غنفرح في حياتي. هاد الفرحة هادي طلع لي واحد الإحساس أمي بزاف فرحي مي أنت كان راه غادي راه رديتيني كلي نغسل فرحين راك عارفة ماما الدري اللي بغيت هو عبده واخا تخلى عليا بقى فيا الحال ويني صونا ليا وقال لي بغيت نهضر انا وياك. ربي ربي واش بغا ما عرفتش يا ويلي على ما عرفتش على هو ملي دوى معاك اش قال لك الزغبيه الصقعه سر بيا دويني قولي لي اش قال لك. قال لي انا قدام الباب وهو جا طالع راح حط الطوموبيله قدام الباب. يا ربي يكون كبر الخير يا ربي. ومالو يا بنيتي ومرحبا بيه والطريق اللي جابته ها هو ضربو باباه الحيوطه ها ورجع للزينه ورجع للتباته ورجع للطاوله والبيوضه. هانت يا امي ها عافاك اللي زويتي وجبيه بلي غير تكات معاوديها وبغيت لها العسل تاعها. ايوا انا شحال عدي منك 20 وراني عدي عام وينه وحايده هاوتي طق طق مشي تمشي ايوا جلس جلسي تشبتي انا اللي غنحل عليه جلسي تنعيط لك ها جلسي ها جلسي تهلاي فيها ما تفرحيش بزاف ها جلسي الله يكمل عليك بخير خليه يتسنى خليه يتسنى. سير امي يا ربي تخلص يا حبابي مرحبا بك اوليدي ومرحبا بالطريق اللي جابتك. اش تشرب نعمرك ويديال اتاي لا لا ما قد لا تجي حاجه جيت غير بغيت نهضر معاك ومن بعد هذا لا شك غتهضر معايا على الجواز حيت داك النهار ما كملناش. ايوا هذا هو الموضوع ديالنا. مرحبا بك وليدي ما قصدتينا الا قصدتي الديور الكبار او قصدتي الحياه والحشمه بنتي تبارك الله ما شاء الله عليها كلشي هاد تجبيع. اه بصح الحاجه صراحه انت قال بنتك الله يعمرها ظهر وظريفه وكلشي كيقولها فيها زوينه والله لا يحشمنا هذيك راه ترابيتي تربيتها تبارك الله على وحدي وربيتها فيها بحال في 100 راجل خرجتها الحياه والحشمه كيما يقول لك وليدي المثال ربط قامت سيب انا تبارك الله ربيت عرفت ما ربيت نعيط طلع العروس عيطي عليها امونا تعالي امي بتي العريجه سلام سلام اسمي لي الحسن يمكن راك فهمتيني غلط. انا راه مونا راه ديجا انا وياها دوينا وهضرنا لانه ما كان حتى شي حاجه بيني وبينها وما كاين لا زواج لا والو. انا ما جيتش انا وديت مونا تا صدقوا انا جاي الحاجه انا وديت حليمه ماشي مونا. الكلام اللي كنا خايفين منه طحنا فيه من الصباح وانا نرطب معاك وانا نحزر فيك وانا نهضر معاك وكنت تقول لي جاي على ديك على نص وجهه هذيك نص وجهه اللي قلتي لها نص وجهه هذيك احسن لخ هي احسن وحده وديك اللي بغيتها ياك الزرق بحالك قال لك الزرق خذا زرقه وتهنات المدينه كيقولوا مسكين خذا مسكين هذا الكزرق وانا فاضي لك ساعه انا ما عندي بنات الجواز وهذه راه بزاف عليك تكون من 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 سعدك الف واحد يتمناها نوض عطينا ودي شي ساعه ما عندني ما ندير وهذيك نص وجه سي قلب عليه راني جريت عليا الزرقه واخ يلا وسيم تشرت وياها
شرد شوية واخر مشي بلا رجعة. الله يشبعك لبي. خليلي علاش تعطيني تجهرني وتخلي لي رسامي خليها رسامي خليها هديك رسامي خليلي علاش تعطيني لا ما يبقى فيك الحال. ساليتي عارفه ما غيبقاش فيك الحال على قبل حيت عمرك ما عجبرتيني بنتك. انا راه هزاك كي هز شي دم فوق راسي غنتفك منك ونشوف سيدي ربي لا بغى يحن عليا واحد شويه ويحن فيا وينزل عليا شويه الضو. اما مني تي تزاديتي وانايا في العذاب والمشاكل والمحاين مالك خويتي غنعيش فيها خالدين. دابا غير كوني هانيه غادي تهناي مني. يلا واه هي بلاصتي غتبقى خاويه. والله يعرفك السلام. الله يعرضك السلام. تسنيت نشوف شكون قلبها قاصح حتى للدرجه ما قدرتش تحس فيا ولا تحن فيا. المريخ قالوا بقى شادة فيا عدياني قالوا اللي فيا وما فيا واللي حسبته مقرب قاع غدروا بيا باعوني خلوني. الماضي حبالو بقى شادة فيا عدياني قالوا اللي فيا وما فيا جابك مقرب قاع غدروا بيا. اسمعي لي سمعي لي يا عقل الصغر الشراب العبية أنا مزاوك فيك أنا بسمحي لي بغيت نشوف بناتي توحشت بناتي أنا مزاوك فيك سمحي لي يا عقل الصغر أنا تبت أنا جاي نشوفك ونمشي بحالاتي. أش كتقول؟ أش كتقول؟ هاد العوام كاملة فين كنتي؟ دابا عاد بالو بلاك لمداتك ما عندي بنات سير الله يعاوني وعانك ما عندي ما ندير بيك. مزاوك شايك بغيت نشوفها بنتي نشوف غير بنتي قبل ما نموت. اشناهو بناتك عندك شي بنات عندك شي بنات اللي تخليتي عليهم وهما في القماط؟ انا ما عاد مني ما عندي بنات ما عندي حتى شي حاجه فين كنتي شحال من عمل ولا تضربوا فوق الحيط عاد تشميتي شي تقلب عليهم. امي شكون هاد الراجل؟ أنا باك بنتي ادخل حيد من الباب الناس تسمع فينا وتتبتب بحال مخدمين تليفون فيبرون. دخل زيد انت شحال هادي ها فين كنتي؟ تقلع لك الصحة هذا هو بوك اللي سمع فينا هذا هو بوك اللي خلاك في القمار. بوي مات هو باقي حي تضربوا الحيط هذا شي يقلب على بناتك وها بنتك ها هيا سمع عليك ابو رابي بنتي وسطور تتولدوهم تتقدوش عليهم تتولدوهم مالي انا ما سمعتش فيهم مالي انا ما سمعتش فيهم وشربت عليهم مرار مالك انت زعما حيت راجلو حيت راجل درتي هاد الحاله لا جاي عندنا درك اش بغينا بك. صافي امي خلاني كل يوم ترعد لا جاي عندي ما عندي بنات سير بالزعمني ما عندي ما ندير بك. اسمع ابا ان الله غفور رحيم وحنا تبقاو بناتك تمنيت انا نكون عندي اب تعرف تمنيت انا نشوف ما عندك ما ديري بي تقلال الصحه ديالو اش بغيتي بي دابا من اللي كنتي شرب شرب وكل شرب دوك ينفعك وانا يا قبل يا منك الدنيا ما عرفي مي منك البوك مي ما غنلوحش با شنو انت هو با انت الصغر هنا بنت الحقيقه وكل شيء يعرف بان الحاج محمد دوز 20 عام ديال الحبس جريمة اللي ما دارهاش ما دار فيها حتى شي حاجة. هادشي كامل بسبب الطيش ديالو الصغر ديالو بسبب الشراب وسبب الصحاب اللي خلاوه هكا. دابا تجمع الشمل ديالو مع بنياتو واش الحاج محمد غادي يتصالح مع مراتو ولا لا؟ هادشي اللي غادي نشوفو في القصة كاملين. Thank you.
حليمة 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 تفكرت في هذا الله يلا صحيح خلينا ديما ضاحكين امين يا ربي امين حليمة اختي بغيت نهضر معاك في شي حاجة مرحبا ياك قلبك صافي من جيتي صافي لا ما تحتاجي تسولي تسمعي خواتي تتبقاي اختي والله يسامح الله تيغفر وبقى العبد حنا خوت بقى واحد د الدنيا الا ما جيناش نوقفوا مع بعضياتنا شكون اللي غادي يوقف معانا هذاك السيد الله يخليك ليا امين امي ما رحنيناه ستاسيون يا امي ستاسيون كتبان لك انا شطات بغينا نهضر معاك اما في واحد الموضوع ولكن ما ترجعيش لينا في وجهنا اهمي اش من موضوع الله يسمعنا خير بغينا قلبك يحن ويصفى من جي جبانه امي قلبها حنين وتعال تسامح والله يسامح امي اللي عطى الله عطاه ياك خوتي شو ما عادش تديروا لي دابا انا في العقل بارك عليه غير 10 سنين اللي ضرب وغير دور المسكين مالو قال 10 راه واقيلا قال 20 عام هاد نوبي هاد نوبي ما ساهلينش بنيتي راه قال لك اللي كيحقر المراه راه ماشي راجل وربي كيسلطهم عليه متابعات وصافي الصحه تتلعب دار والطغيان بكر طاغي ولكن صافي امي اي والله يسمح لي لا سمح لي سيدي ربي انا نسمح ليه بصح امي من قلبك ياك سمحتي لي صافي صافي الله يسمح لي غير فرح مسكين ملي غيسمع هاد الخبر هذا اي والله يسمح لي نظر فرحو يلا نقول يلا الله يسمح لك عيشيني في العذاب ربي با عندنا لك واحد الخبر زوينه غادي تفرحك فوتوا عليكم راهي وقيلا عاد رقد وتعن نعيس با با مي قولها بجوج قولها لي قولها لي انت امي راه صافي سمحات لك وان شاء الله وعلى وجه البنات غادي نعيشوا عائله مجموعين وفرحانين ان شاء الله يا ربي وما نبغى شنو يدي بارده وابا صافي ما ديتش لنا بحال هكا با قلبي خلي هاوي وابا ونوضوا الدرويش باكم توفى الحاج محمد من بعد ما تصالح مع بناته وتصالح مع مراته دام الأمانة أمانته هنا بغيت هاد القصة نستافدو منها كاملين ماشي أي بنت ولا أي ولد زاد بواحد العاهة في الجسم ديالو ولا في الذات ديالو نسمحو فيه بالعكس حنا محتاجين لهداك الدري وهداك الدري محتاج لينا عرفنا اليوم شنو يقدر يكون غدا كنتمنى هاد الفيلم هذا نستافدو منه كاملين نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد كم كيب دموع سبابي ببوطو مشاكيلي سبابي الناس اللي تلاقيني وتضل تشكيلي سبابي الخوف اللي راكبني صباح وليلي سبابي الطريق اللي كتبان ليا مظلام في الطريق الفيدا شحال الحفاري كان سكيفي في بلاد الفرص جيب الابول وحسيفي بالسيف نفسي من العباد تضلي تعيفي بالسيف شباب تقصد بحورة في وسط ظلامة جروحي والامي كنعيش في بلاد ما بغاني كنوازي مومي بغاني كنشوف بنادم اناني كنسمح لبنادم اداني كنسمح في حقوقي لاجوني وكنقول لعفو وسط احلامي وامالي كنسمع لامي ما دعالي كيطافي الوالد ليالي كندور في بلاصتي ومكاني كنشوف احلامي دعالي وكنسول راسي تمالي وكنقول لعفو